السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد التجربة ديال بروتين اللي درتو لبنت خالتي. هي كانت دوزت هاد الشهر هذا في البحر وداك الشيء، والشعر ديالها تنفخ. المهم شوية نتوما عارفين الجو ديال الصيف كيفاش كيولي الشعر. بالنسبة للبروتين حنا شرينا مول ديال العبار اللي كيتباع بالعبار، هذا diamant. خدينا هذا ديك الزرق. غنشارك معكم التجربة، راه خرج لها زوين ويعني ساهل ومبسط، ما يجيكمش صعيب ولا تخلعوا منه، راه ساهل ما كاينش اسهل منه. صافي دابا كتشوفوا هنايا راه غسلت لها شعرها بالشامبوان ديال البروتين، غسلته لها. دابا كنشفو لها، ما غاديش نشفو ما راه حتى ينشف، واخا يبقى شي شوية فازك ماشي مشكل. المهم غادي نشفو واحد شوية باش ما يبقاش يقطر وصافي. خليكم معايا نبدا معكم الطريقة كيفاش خدمتو ليا. دابا هنايا راه انا فرقتو لا وصافي، كنبدا نحط بروتين ديالي، كنحط ما تحطوش بزاف، غير بحال اللي تقيسوا الراس ديال الشيته وتقسموا على ديك الشعر صافي، وتدوزوا شوية بشوية. صافي هنايا كتبقاو دوزوا شوية بشوية الشعر، من تحطوه على الزغبه بحال اللي تمشيوه شوية بيداكم وصافي، دوزو هكا بينيا بحال تهبطوه لتحت بالزغبه، كتهبط لتحت ما كتبقاش مفتوحة. صافي غادي تبقاو غاديين معاه دقه دقه، غير بشوية بشوية، ما تخافوش منه، ما ديروش الشعر بزاف، ديروا الشعر شوية وسيروا معاه. هذيك القريعه راه دوزت لها شعرها كامل. في الاول قلنا زعما راه ما غاديش تقدر تشرب الشعر، غادي يشرب هذاك البروتين وداك الشيء وما غاديش تقد، ولكن ملي مشينا معاه شوية بشوية بشوية صافي راه شنقول لكم راه خرج لها زوين، والطريقة ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. هو كيبغي شوية د الخاطر شوية د الوقت. بالنسبة للنتيجة راه كتخرج مزيانه. صافي غادي تمشيو معاه كامل الشعر. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، الله يجزيكم بخير. واللي عجبو الفيديو ديالنا ويشترك في القناة. صافي غادي نكمل الشعر كامل بهذه الطريقة هذه، راه ماشي شي طريقه صعيبة، يحاولوا انكم تدخلوا داك بروتين شوية بشوية في الشعر. صافي انا راه قريبا نسالي هنايا، راه قريبا نكمل. كضربي شوية من التحت وشوية من الفوق، هي بحال اللي غترشي، ما تدرش داك البروتين بزاف في الشعر بحال غديروا الشامبان، لا راه ما كيخرجش زوين هكاك. الا درتو بزاف راه ما كيعطيش نتيجة مزيانه، بحال يبقى يقطر لكم ولا شي حاجة، لا هكا راه الطريقة زوينة ودغيا كيخرج، ما كيديش الوقت بزاف. بالنسبة هذا صافي ملي كدهنوه كتبقاو تمشيوه بداك البينياكه، دهنوه على الشعر كامل وتمشطوه بالمشطه باش تاكدوا انه يعني قص الشعيرات كاملين. صافي وغادي تخليوه يرتاح، راه ما كيديش الوقت بزاف يعني. صافي كتمشيو معاه غير شوية بشوية. ها نتوما شوفوا كيما درت انايا هذا، ايه كدهنوه شوية بشوية وحاولوا انكم تمسحوا داك الشيته في الشعر كاملة. صافي كتمشيوه بحال انكم كديروا الترطيبه، ما كتجبدوش، ايه بحال كتدخلوه في الشعر وصافي. صافي من كدهنوه مزيان كدوزوا عليه بالمشطه، تاكدوا بانه راه هو دخل في داك الشعر كامل. هنا انا ما درتش الليغات، ما توفروش عندنا الليغات، نسيناهم ما خديناهمش، خدمت ولا بلا ليغات بلا حتى حاجة، ولكن راه عطا النتيجة زوينة الصراحة، مشات بيه فرحانة. صافي هنا انا كملت الشعر ديالها كامل كما كتشوفوا، وغادي نخليه لا ساعة المكانة. دهنتو لها في شعرها خليتو لا ساعة المكانة. حاولوا انكم تغطيوه بشي بلاستيكه، خليوه ساعة المكانة ومن بعد رجعوا ليه. صافي هنايا راه انا رجعت له، خليتو ساعة المكانة ورجعت له. صافي كما كتشوفوا ها هو راه عاطي يعني عاطي نتيجة. غادي تنشفوه شوية بالسوشوار، حاولوا انكم السوشوار تضربوه من الفوق من الجهة الفوقانيه، مشيو معاه شوية بشوية حتى ينشف. صافي هنا راه انا السوشوار عندي من الفوق كيتضرب، بحال الا تضربوه من الفوق يهبط لتحت. صافي من بعد غادي تبداو تفرقوا وتبقاو شوية بشوية بال plaque. حاولوا انكم plaque يكون plaque ماركة مزيانه، يكون سخون، والشعر شوية بشويه. مي تهزو الشعر، حاولوا انكم تمشيو بال plaque شي 10 المرات ولا اكثر باش ديك الزغبه كطيح على بعضياتها. داك البروتين كيولي عاوتاني يعطي المفعول ديالو بعد ما كنشف. كيولي ملي كتضربوه plaque كيولي عاوتاني بحال كيذوب، كيعطي هذه ديالو، كيعطي المفعول ديالو. وحاولوا انكم ملي تكونوا كضربوا plaque ضربوه للجهة التحتانيه باش الزغبه الفم ديالها كيتسد، ما كتبقاش الزغبه مشنتفه وداك المحروق باين، وهذا الزغبه كطيح على بعضياتها. صافي، هنا رانا غادا مع دقه دقه، شوية بشويه، مع الدار عامره. نتوما عارفين الصيف والدار عامرة والداخل والخارج، راه شنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. صافي، غير سيروا معاه شوية بشويه، راه كيعطيكم نتيجة مزيانه. بالنسبة للبنات اللي عمرهم ما داروا، المبتدئات اللي باغيين يديروا غير راسهم، ما يتخلعوش منه، راه ماشي شي حاجة صعيبه. ما تخلعوش منه. علاش انسان ماشي شي حاجة صعيبه، الانسان يمشي يخسر الفلوس، زبال الفلوس كتمشي ديريه في الصالون، كيقول لك 24000 ريال، 1000 درهم باش يديروا لك، ونفس تقريبا نفس هذا، نفس النتيجه، يعني ماشي شي حاجة صعيبه. صافي، هذه هي النتيجة ديالو الاخرانيه. ها انا بعد ما خدمته، هذه النتيجة ديالو الاخرانيه. انا ما غسلتولاش ديك الساعات، خليته لا تبات به حتى لغدا. وكما قلت لكم، انا خليته لا لغدا، ماشي داك الساعات انايا غسلته لا، ولكن لغدا راه صبح احسن من النهار الاول. يعني ما حدو كيطول في الراس هو كيعطي المفعول. هذه النتيجة ديال غدا بعد ما وليت ضربته بال plaque. شوفوا اللوين ديالو كيفاش ولا، عطا واحد اللوين زويون، واحد ال marron acajou زوين. ما عطاش داك اللون ال orange، داك المشعشع، لا، عطا هاد اللوين هذا واعر. والطريقة خرجت وهذا والنتيجة خرجت لها زوينه. ها نتوما كما كتشوفوا راه.